على الدر والدته متوفية ويتيم الأم. هاي متعبينك، هو يقراها حلوة. قلت له اقرا هسه، قلت له قبل لا نصعد للمنبر، قلت له خلنا نقرا. قال انا ما اقدر اقرا. قلت له ليش؟ قال ارتبك من هد وفاة امي، انا ما اقدر قدام الناس، عندي ارتباك صار. فاريد اسمع منك بتعبيرنا على الله حبيبي، تقراها لنا شوية يلا حتى نقرا للزهراء. وهذا العمر الحسين فارق الزهراء ترى. يلا اقرا. تعبينا تدعي.